السلام عليكم الاخوان، بونجور اتوس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش نشوفوا كينتي جديد ديال غدا، فوندغودي لو 26 11 2021. غيكون في رينيون ان كورس 3 مع 8 وربع. دونك الجمعه ديما بالليل 37,000 ديال اورو. دونك قبل ما نشوفوا الكينتي ديال غدا ندويو على ديال اليوم. بالنسبه ديال اليوم البارح عطيتكم مجموعه الخيول، مي ركزت لكم على هاد لي 3 فافوري، قلت لكم راهم فيهم جوج، كانوا الجوج المسوقرين هما 6 4. تقدر تلعبهم في الجيملي، تقدر تلعب بهم تيرسي، تدخل معاهم الساز راه مشى بلاكه صفراء في الاخر. دونك تقدر تجبد الفلوس هارب بهاد لي 3 شوفو لي عطيتكم. ما يمكنش تعطيكم كلشي، واللعب ديال 4 ديال الصباح ولا 3 الصباح كتبقى قصار عليه. دونك هذاك كياخدوه الجروب واتساب فيب لي هو هذا. كنقول لهم بالصحه وهنيئا لكم. 4 12 6 دبل اكس مع الساز والنافع هما شوهم 6 4. عاوتاني هنايا اكس اكس دخلنا الكنز، مبغيناش نلعبو جوج بالي في لاباز. دونك معاهم الناف والدوز والساز هنايا. بالنسبه لهذا هو اللعب نتاع جروب اونلي كاين تي فيب اليوم. بالنسبه لهذوك الطويكراس ما حطيتهمش في الفيديو، يعني تا الليل وبانوا وتصادفنا معاهم، وما يمكنش على الصباح تفضحهم بجوج، غيولي كلشي لعبهم. واللي داير لك ديزوردر 1000 درهم ولا 1500 درهم. دونك هادو كيبقاو دي سوكري ديال الجروب. اون كومونس نوتخ كاين اللي عندنا به الغرض، ويعني كون بانوا ليا صراحه البارح هنا في اللعب كون حطيتهم، مي بعد دراسات طويله عاد بانوا وتجبدوا. هادشي علاش ما تحطوش مع هادو. الا تحطوا في كومونتير الصباح راه غيولي كلشي يلعب بهم باز. دونك ما بقاش كينتي هذا، غيوليو فافوري وما غيبقاوش دي طوكار. وكاين شي حاجه اللي كتبقى ديال الجروب واتساب فيب بوحدو. دونك اون كومونس هاد الكينتي ديال غدا افيك لو نيميرو 1 سي فوريفر جيال، l'entraîneur d'hier soir, le jockey Alexia Brevard, déféré des 4. عنده troisième premier deuxième distancé sixième premier deuxième. دونك كيبقى براني على الكاتيجوري ديال الكينتي غدا، ولهذا غنلعبو هنا. هاد البرانيين غنجمعهم كلهم في اتونسيون وحدايو غدا مع اتونسيون، ضروري يكون فيها شي نويمره بلي مالا جوج. Et on continue avec le numéro 2, c'est Fauche Zéa PRG. La famille PRG, déféré des 4, l'entraîneur Bijon, le jockey c'est Robin, 5e, 6e, 5e, 8e, 6e, 2e, 2e et 2e. Donc دار معاهم 5e في لا كورس الاخرى، كيبقى خاسر مع 15 5 4 3 وغالب 6 و6 حتى هو غالبو. ولهذا غادي ناخد هاد الجوج وغنلعبو هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 3, c'est Feeling Boy, l'entraîneur derrière, le même entraîneur, le même driver. 4e, 6e, distance 0, distance premier, deuxième, premier et deuxième. Donc pour moi 3 كيبقى خاسر مع 15 5 4 وغالب 2. كيبقى فهاد لالين لي جات في الكينتي الاخر، ما يمكنش تجي وتقتلو وهو داير معاهم 4. ولهذا غادي ناخد لكم 3 كطوكار. Et on continue avec le numéro 4, Faker de Guesver, l'entraîneur Dromingui, le même entraîneur, le même driver. 9e, 3e, 9e, premier arrêté, 6e, 7e, premier et 6e. Donc le 4 كيبقى خاسر مع 15 و 5 وغالب 3 و 2. اوتوماتيكمون داير معاهم 3. غادي ناخدو هنا مع لي طوكار. ضروري غيجيو من هاد لالين اللي مشات بوحدها، يجيو شي جوج حتى ل3 د النويمرات، غالبا جوج 3. ضروري شي طوكار من هادو، شي لعيبه من اتونسيون، وغتكون شي حاجه هنا وهنا ضروري ثم مؤكد. Donc, et on continue avec le numéro 5, c'est Farrell 7, l'entraîneur Jean-Michel Bazer, le même entraîneur, le même driver, qui a déféré des 4, premier, deuxième, premier, descensé, 9e, 0,
et premier. Donc 5 كيبقى خاسر مع 15 وغالب 4-3-2. automatiquement يتلعب هنا كفافوري في نفس المسافة في الفانسن. Et on continue avec le numéro 6, Emblème Castellet, la famille de Castellet. راكم كتعرفوا D3 Castellet تا هو عاود مزيان، يعني هادي نفس لا فامي ديالو. L'entraîneur Guillaume, le jockey c'est Eric Raffin, déféré des 4, 4e, 3e, 1er, déslancé, 4e et 2e. Donc 6 كيبقى براني ومجهول تا هو غادي نلعبو مع صحاب الاتونسيون مع الان، يعني تا الدراسة الليل عاد كتصفي بيناتهم. كما كنقول لكم دابا في الفيديو كنحطو جميع الخيول اللي هما مرشحة تلعب، كتبان لينا شي حاجة بالليل راه كنقدروا نزيدوها. على هادشي علاش ديما في الفيديوهات ديالي كنقول لكم اللي عنده شي عاود يزيدو ما يقتلش، مالغري نقتلو انايا نقدر يصبح عندي في الصباح ونولي لاعب. Donc on continue avec le numéro 7, c'est Falcofin, l'entraîneur Les Lièvres, le jockey Brouwer, distancé premier, distancé deuxième, 8e et 2e في la musique نتاعو. Donc خسر مع 2 غالب 2 10 et 4 اللي خديناه كاتوكار. ندخلو نشوفو نتأكدو من هاد رقم 7 واش كيدير الفانسن، واش عمرو دارا. دونك بوردو لو بوسكاي ديستونسا مشى ب12 مع العاود ديال بازار، وهنا غلب في 3125 مشى كاتوكار غلب 2 اللي هو فوشيا بيرجي. هنا 2150 متر في اونغاني خسر معاها، وهنا في اونغاني غلب الكات والديس. دونك ما عنده تا كورس في الفانسن، ولهذا رقم 7 سي مور نقصو علينا بعض الخويا. Et on continue avec le numéro 8, c'est Fuego de Morte. دونك هاد لا فامي مورتيير تا هي راها سي اون فامي مزيانة ديال الخيول. déféré des 4, déslancé premier, déslancé 3e, 3e et premier. دونك الويت جاي غالب 13. شوفوه واش كيدير الفانسن ولا ما كيديروش. هنا اونغاني، هنا شارتر، هنا دونك غداكا اول كورس عنده في الفانسن هو لايح 13 بعيد. دونك فهاد لالين ديال 13 نقدر هاد الويت نقتلو ونقتل معاه تا 13. دونك ضروري خصك تنقص عليك شي خيول، مكانش تلعب كلشي. Et on continue avec le numéro 9, c'est Forum de Thiard, l'entraîneur Les France, le jockey Guillermini, 0, 2e, 9e, 6e, 7e, 8e في la musique نتاعو. 9 كيبقى خاسر مع 13، هاد لالين كلها قتلتها حاليا. Et on continue avec le numéro 10, c'est Farinelli Polois, l'entraîneur Sébastien Ernon, le même entraîneur, le même driver. 2e, 9e, premier, 3e, premier et 3e. Donc pour moi 10 كيبقى خاسر مع 7 وغالب الكات. ندخلو نشوفو اشنو فكرتو في الفانسن. والو اول مرة غيدير 2700 في الفانسن. Donc pour moi 10 aussi c'est mort. Et on continue avec le numéro 11, c'est Egelwind, l'entraîneur Franck Nivard, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4, 8e 0, 5e, 4e, 8e 0 et 3e في la musique نتاعو. دونك ال 11 كيبقى تا هو عليه علامة استفهام وبراني. داير الفانسن 60,000 الأورو، 2100 دار فيها 8.
حاليا راه براني، دونك تا هو خصو يتلاح مع صحاب اتونسيون. Et on continue avec le numéro 12. جايبين مجموعة ديال الخيول اللي كنشوف هنا برانية، دونك 6 1 11 12. مازال عندنا الخدمة في هاد الكينتي، مازال ومازال. دونك 12 Figaro VC, l'entraîneur Westholm, le jockey Lagadec, 6e, 2e, 2e, 3e, Flamizik, Endo, mâle de 6 ans, براني على الكاتيجوري الكينتي ديال غدا. دونك كيدير الفانسن، هادي 11000 ديال الأورو في الفانسن، 2100 مترو 19000. شوك خوا ماشي شي عاود لي صحيح نيت، مي بلاصتو حاليا نديرو في اتونسيون. غنحاولو في الاخر ديال الفيديو نسيليكسيونيو عاوتاني شي نويمرات. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 13. سي Épicure, l'entraîneur Dabois, Mathieu, le jockey Alain Dabois, 3e, 7e, 7e, 9e, 6e et 4e في لاميزيك نتاعو. دونك 13 جاي خاسر مع الويت اوتوماتيكمون تا هو سي مور. هاد دابوا صراحة كيخلعوني الخيول ديالو كيكونوا ممتازة، مي هنا لقيت الويت ضربو بعيد صراحة. هداك الويت تا هو بقى فيا، غنلعبو هنا تا هو كيبقى فحال هادو لي في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 14, c'est Espoir des Champs, l'entraîneur Philippe Degarde, le jockey c'est Mathieu Abrevardre, 5e, 7e, 204e, 2e et 3e. Donc كعود ديال فيليب دوغارد وبراني غنلعبو هنا. مجموعة الخيول ما كديرش فانسن، اللي كيديرو فانسن هما هادو اللي جاريين مع بعضياتهم 15 5 4 3 2. دونك هادو دايرين الفانسن والاخرين جايبينهم جداد عمرهم دارو الفانسن، دونك غدا تعاولوا على الكورسة كحلة. Et on continue termine avec le numéro 15, c'est Vogo Pico, l'entraîneur Joseph, le même entraîneur, le même driver, premier, troisième, descensé, sixième, descensé, premier. Donc le 15 هنا بلاصو مع لي فافوري. هسو ايجي مازال كورسة غدا تري اوفيرت اي ديفيسيل، مي جو سوازي اي سيليكسيوني هنايا حاليا على حساب هادو لي شفت. دابا كدير هاد الفيديو كدير كوش واحد كتقدر تخرج باغ اكزومبل في لي سيليكسيوني، تحط 3 نوامر يجيوك 2 منهم في الجيملي ولا يجيو ب3 بهم. دونك هنا في السيليكسيوني غنحط لكم الكنز ونحط لكم 5 ولا 5 يضرب الكنز، دونك هادو بيناتهم وغادي نزيدو معاهم شي نمرة. شي نميرة اللي مسوكرة. هداك الديسة الاخوان راه تا هو يتلعب غدا، مالغري خاسر مع السات كيبقى غالب الكاط بلاصتو تا هو هنا في اتونسيون. اللي غيزيد شي نميرات على هادو يدير باز اللي كيلعب لها بالدراوش راه خصو يزيد تا الديس. دونك بالنسبة لاباز غدا عطيتكم 15 اي 5. نقدر نزيد معاهم هنايا هادو يقدر يكون فيهم يجيو بجوج لا واحد، نزيد معاهم هاد 6 1 يقدر يكون فيهم شي واحد. هذاك الويت صراحة ولا عاجبني.
تا هو ما بيش. و نزيدكم هنايا 8 12 14 من هادوك البرانيين، تا هما يقدر يكون فيهم شي واحد ولا جوج، مي لا باز سي 15 5. ما بقى لي نقول لكم الاخوان، كان معكم جروب اون ليكين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي، الله يعاونكم الاخوان.